لا عليك يا أمي، لا عليك. ربما قال أبي ما قاله في لحظة نزق وفورة غضب. لا يا ابنتي، لا تهوين الأمر. أبوك وقد اتخذ قراره قرار الملك، سلم لولديه الملك ورمى بولدي وفذة كبدي إلى المنفى، ورمى بنا جميعا إلى التهلكة. أميم، جئت كي أودعكما، إني راحل مع مطلع الفجر وقد لا أراكما قبل فترة طويلة. لطالما أوصيتك يا ولدي بألا تتطرف وأن تهادئ، فما الذي فعلته بنفسك وبي؟ لم يكن بمقدوري أن أكذب على أبي. لكنك جرحته. فرد بقسوة رغم حكمته. آه يا زغل، ما الذي فعلته بي؟ ترى ألا نذهب إلى والدنا فتستسمحه وتقبل يده فيعفو عنك؟ لا فائدة، صدقيني لا فائدة. لن أذل كرامتي وأتعرض لنبذه لثانية. سوف أهجر هذا القصر راضيا. وتهون عليك أمك، سوف أموت حسرة على فراقك. أمّا، لا يموت أحد على حساب أحد. لست أقل حزنا لفراقك وفراق أختي، ولكن لابد مما ليس منه بد. ومن سيحميني عندما أحتاج إلى حماية؟ ودعي أمك أيضا يا سلمى، فلو رحل أخوك فاعلمي أن أمك باتت على فراش الموت. أمّا، هذا قدرنا وعلينا أن نتقبله بشجاعة، ودواءنا الوحيد هو الصبر. وداعا سلمى، وداعا أمي. أتمنى أن نلتقي بزمان ومكان آخرين، حيث تسطع الحقيقة بنورها الوضاء ولا يكون هناك كذب ولا ظلم. وداعا. مولاي، اذهب إلى فراشك يا ثعلبة. كيف أنام ومليك سهر؟ وجودك لا يفيدني في شيء. يجب أن ترتاح، قلبي عليك. اطمئن، فأنا بخير يا ثعلبة. لا أظن أنك بخير، فالخير لا يأتي بشر. اذهب إلى فراشك يا ثعلبة، اذهب. يؤسفني ابتعادك عنا يا زينب. ظننت أنه يسعدك. بل على العكس، دونك ليس في الحياة إثارة. قلتك تكرهني يا سعيد، وإلا أنا لا أكرهك، بل أحب نفسي أكثر. وإلا ماذا أكملي؟ لا شيء، لا شيء يا سعيدة. وإلا لما اخترت الزواج من وهب. إني أكرهك يا سعيدة، أكرهك. لماذا لم تنطق بكلمة واحدة قبل الآن؟ لماذا؟ أراك هنا يا سعيدة. مرحبا بك يا مولاي. مرحبا بك. لقد أفرحني قرار توليكم ملكا على الشمال، وأمل أن أزور دياركم في القريب العاجل بصحبة والدكم، وأن أنال شرف خدمتكم هناك مثلما خدمتكم هنا. أحسنت القول يا سعيدة، ما عهدتك بمثل هذه اللباقة من قبل. لقد علمتني التجارب أن أحترم من هم أرفع مني شأنا. يسعدني تغيرك، إنها نغمة جديدة، أليس كذلك يا زينة؟ أهنئكما على زواجكما الميمون، وأتمنى لكما أن تنجب العديد من الذكور الأقوياء. ألا تشكرين ساعدة على أمنيته الطيبة يا زينة؟ بلى يا مولاي، إني أشكرك يا ساعدة، أشكرك من كل قلبي. هيا بنا. هيا اصعد واعتلي العرش. لا أجرؤ على فعل ذلك في حضرتك يا مولاي. إن لم تفعل ما كنت جديرا بالحكم. أرجوك أعفني من ذلك الآن. بل ستصعد وسأنحني أمامك كواحد من رعيتك. لا، لا أستطيع. إن عصيتني في هذا حرمتك من الميراث وألحقتك بأخيك هميم.
ما الحياة سوى ظل زائل، والعرش لا يختلف عن غيره من المقاعد في شيء. خشب ينخر فيه السوس وحشوة فارغة، فلما تهابه؟ هيا اسعط يا عوف، اسعط. الآن أنت الملك وأنا ضيفك. القصر هو قصرك، فكيف تكون ضيفا فيه؟ إني لا أجرؤ على اتخاذ قرار واحد دون مشورتك. إذن فتنازل عن السلطة ودع ثعلبة يحكم. الحكم ليس لعبة، إما أن تكون ملكا أو ظلة، فماذا تختار أن تكون؟ ملكا بالطبع يا أبي، كل ما أتمناه أن أكون كفئا كي أصبح ظلا لك. اجلس يا عوف، اجلس. فلينحني الجميع أمام الملك. أهلا بك يا وهب، أثلجت صدري بزواجك من زينة، فجمالها يكمل هيبتك، ولعل عوفا يجد نصفه الآخر في مثل فتنتها. شكرا لك يا مولاي. لا تنادني مولاي، فمولاك هو وهب زوجك، أطيعيه واحترميه، وهذا جل ما أرغب. أدامتك السماء ذخرا لنا يا مولاي، فنحن دائما سنذكر فضلك ونلهج بثنائك. اسمعا، الشجرة الوحيدة تجتثها الريح وتقصف أغصانها، لكن الغابة تصمد في وجه الريح وتتحدى العاصفة. تعال يا أخي لأعانقك وأضمك، تعبيرا عن محبتي وإنكارا لأي ضغينة بيننا. هل اطمأن بالك الآن يا أبي؟ ها نحن ذا متضامنان متكاتفان. على الخير نأمل. طبعا على الخير يا ثعلبة، على الخير. اقترب يا ساعدة يا ابن لوذان، فأنت منذ طفولتك كنت بمثابة ولدي. البركة في أولادك يا مولاي. ليس لدي أولاد ذكور سوى وهب وعوف. ولكن يا أبي. اسكتي يا سلمى، وإلا غضبت عليك. وهب، أسرع إلى مملكتك في الشمال وانتظرني، لأنني سآتي لزيارتك، ثم أعود لأحل ضيفا على أخيك عوف. لا تقل ضيفا يا أبي، إنما نحن الضيوف أينما حللت. شرف كبير أن تبدأ إقامتك عندي يا أبي قبل أخي، ولعل طيب الاستقبال الذي ستلقاه عندي وعند زينة يغريك بالبقاء معنا طيلة العام. باركتكم السماء، باركتكم السماء، فأنتما خير خلف. أبلغني أولا بأول بأخبار المملكة الجديدة. سأحاول يا سيدي. ما دبرت لك الذهاب إلى مملكة الشمال لتحاول، بل لتفعل. أريد أن أعلم بكل كبيرة وصغيرة تدور في جوانب قصر وهب، أفهمت؟ حاضر يا سيدي، ولكن حذاري، حذاري أن تؤخذ بوداعة زينة، فهي ناعمة كالأفعى وسمها فتاك. اقترب منها حتى تصير مقربا لها، إنها ستساعدني في الفترة الحاسمة. فهمت يا سيدي.